أحمد. ولد سيد سيبو عزة أحمد بتاريخ 3 أبريل 1928 ميلادي بولهاصة، ابن محمد من الغربي فاطمة، نشأ وسط عائلة متواضعة، حبه للوطن جعله يلتحق بجيش التحرير الوطني سنة 1956 ميلادي، شارك في عدة عمليات فدائية في المنطقة إلى أن فاز بشرف الشهادة بتاريخ 1958 ميلادي، وبذلك سجل اسمه بسجل الخالدين، رحم الله شهداءنا الأبرار.